في نفس الاطار، المنتخب المغربي. شوف، الاتفاق انه المنتخب المغربي على المستوى الكيف والكم منتخب مونديالي، باش يكون سابع الترتيب العالمي وقبله البرازيل، وكما كان يحكي الدوك على مباراة ينجم يطلع يولي سادس العالم، وانت ونتيجة المونديال هذايا وين ينجم يكون. لازمنا نسميه الحاجات كما هي. الوصف اللي يليق بالمنتخب المغربي انه منتخب مونديالي، لانه مش بالساهل انك الفريق يكون في 22 رابع العالم، يعمل نهائي افريقي، يتغير المدرب نتاعو، تجيب المدرب المونديالي في ال catégorie d'âge اللي كانت اقل، محمد وهبي، باش تعطيه صلاحيات نتاع لاعبين موندياليين اوروبيين. ونستعير لهنا الكلمة اللي سمعتها من عند الدوك باش تكون عنده الملكية الادبية والفكريه. سمعته في الديوان يحكي، قال راهو نفس الملاعبيه نتاع المغرب كي تحطهم في الفرق نتاعهم، بالاسامي نتاعهم، بالمراول نتاعهم، تلقى المزراوي يلعب في البايرن، وتلقى في المان يونايتد، وتلقى وتلوج له على بلاصة في l'équipe نتاع المغرب راهو، وتلقى حكيمي هز deux fois ال Champions League، وتلقى ابراهيم دياز اللي كنا نحكيو عليه، تلقى الزلزولي اللي خرج شنو عامل في l'équipe نتاعو، ومرابط. donc النجوم هذوما اللي نتفرجوا، لا، مهم جدا، نجوم المغرب رانا نتفرجوا فيهم في كبريات الدوريات، نهار السبت والأحد نبداو قدام التلفزه، والثلاث والاربعة والخميس في ال Europa League وال Champions League نتفرجوا فيهم بمراول اخرين. donc باش يلبسوا مريول المنتخب المغربي باش يكونوا النجوم والابطال هذوكم، ما عندهمش نكمل لك détail، المدرب peut-être ينجم يكون détail، le facteur surprise ما عادش موجود. اي، متفاهمين، لكن le facteur شقراو لك الف حساب. انا معك. حساب للمغرب. لكن باش تقرا حساب للمغرب، والمغرب عنده les outils اللي نجم يمشي بهم. مش هو. اي، انا رايي انه ما جاش في الغفله، ما جاش في الفرصه، ما عملش اكل مونديال ولا المسابقة الافريقية الوحيدة وتخبى. لا، هو في continuation. اليوم كي تشوف المغرب l'effectif نتاعو القدامي في 22 وتشوف في 26، تلقاه مختلف، بنجوم اخرين وبماكينات اخرين وبروح اخرى. كي تشوف ال capitaine نتاعو شنو هاز في تجربه نتاع المغرب ونتاع ال PSG ونتاع، تلقاه موجود. تشوف الاستقرار نتاع بونو على مستوى الحراسة تلقاه موجود. وبالتالي اعتقد انه منتخب مونديالي، يقعد l'effet surprise ممكن، اي، لكن الحاجة اللي تحسب المغرب كيفاش لقى مدرب في دقيقة من زمان، نحى وليد الركراكي وجاب مدرب مغربي وقال له تفضل خوذ، ولا قالوا له لا كيفاش، لا علاش، لا ما يجيش.